عادل تاويل صاحب أحسن محتوى في العالم العربي. جمال ألفا الربندز صاحب الترولات المضحكة. ها. طه إيسو الوليدات كاملين، ويلي ويلي ويلي. مسرير أطلق سخون. فيصل فلوق من زكي صاحب السفريات العجيبة. الخوات TV. مدى. والو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، الأخوات، كي دايرين؟ كلشي بخير، هانيين؟ الله يحفظكم. اليوم غادي نهضر على، بالنسبة ليا يعني كاين تبارك الله اليوتيوبر هنا في المغرب top، ولكن غنهضر بالنسبة للمفضلين عندي. أول واحد، يعني ماشي هو أول واحد يعني top ولا كذا، غير على حساب البلاصة، ال niveau اللي وصل ليه. كاين عادل تاويل، كاين طه ايسو، كاين فيصل فلوغ، كاين جمال الفا، كاين يونس مسرير، وكاين بطبيعة الحال الخواد TV. Alors نبداو ان شاء الله بعادل تاويل. بديت به هو الاول، علاش؟ كونه خدا ثاني احسن مستوى في العالم العربي، هذا شرف لينا كاملين، تبارك الله عليه. ما كنتش متبعو بزاف، وانما مني شفت واحد الفيديو دارو ديال هذاك اثر فيا بزاف صراحه، والله العظيم الا بكيت، بكيت من ديال بصح. الوقيته مني كان مشى مع شي اصدقاء ديالو كما كيقولوا المغرب العميق، حفروا واحد البير، والناس مني شافوا داك الماء خرج وكذا مساكن فرحوا، والله العظيم فرحت حتى انا فرحت. وصراحة يعني تبارك الله خويا عادل، ما شاء الله تبارك الله عليك. يعني ماشي انا ما غتحتاجش يعني الشهادة ديالي انايا، فانت خديتي احسن صانع احسن مستوى في العالم العربي، برافو عليك، ما عندنا ما نقولوا، تبارك الله عليك، مزيد من العطاء ان شاء الله. ونتمنى انك كما كنتي قلتي لطه مني تلاقي شي درتو طاجين المستحيل، نتمنى تحقق الحلم ديالك وانك تفتح restaurant ديالك. الله يكمل عليك بالخير، برافو عليك. ندوزو دابا للصديق ديالنا كاملين، عرفتو ضروري غتكونوا عرفتو شكون، طه ايسو. في حق هذاك الدري بلا ما نشوفو يعني البريستيج والحياة ديالو، دري شعبي ولد البلاد، يعني كتلقى كيمشي لعند الناس، كيتعامل مع الناس بتلقائية، بخير وعلى خير، ما عندوش مع يعني بوخ وحقا، حيت تبارك الله عليه، دري متخلق مأدب، يعني واحد اخر في بلاصتو، يعني الا ما رحم ربي. La plupart ديال البشر كيكون بهذاك ال niveau ديالو يكون معفر وطالع السما. تبارك الله دري متخلق، دري اهم حاجة هي الاخلاق. تبارك الله على الحاج محمد بالرحال، يعني الاب ديالو اللي رباكم هذيك التربيه، ما شاء الله تبارك الله عليكم. تا هو كنت يعني هو ولا تقريبا يوميا يوميا كنتفرج فيه يوميا، والله يعني لدرجة انه وليت كنحس بها بحال من العائلة ديالي، والحمد لله حنا عائلة وحده، كونا مغاربة وحدين فحنا عائلة وحده. Les vidéos اللي كيمشي عند يعني دوك اليتامى وكذا و كي يتعاون معاهم صراحة تا هو داك الفيديو تا هو بكيت فيه. عندي واحد القلب رهيف، داكشي علاش كنبكي، وانما كنبكي على شي حاجة اللي كتكون كتأثر فيا، ملي كتشوف كتسمع القصص ديال دوك الوليدات الصغيورين اللي واش يتامى ولا والديهم ما عندهمش باش يكونوهم، مشى عندهم واحد النهار بداو كيهضروا معاه، والله العظيم الا ما حسيتش بالدموع حتى خرجوا ليا. وفيديو اخر، يعني يوميا تقريبا، نقولوا يوميا الا زقلت شي نهار او لا. المهم نهار فاش كانت ربحات المغرب، ربحات l'Espagne، هذاك يوميا تبليت به، وليت هذاك دائما كنتفرج فيه لان زوين زوين بزاف، و surtout ملي طاحوا لي الدموع. يعني حنا كاملين في ديك الوقيته بكينا، وانما ملي كتشوف واحد réflexe ديال واحد الانسان مغربي وسط من داك المعمعة، يعني بهذيك l'énergie اللي كاينه وكذا، وبريك، يعني واحد الوقيته بريك صافي، يعني تبلوكا. هنا كتحس بحب الوطن اللي في القلب ديالو، والحمد لله في قلبنا كامل كاملين. تبارك الله عليك سي طه ايسو، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. غنشوفو دابا سي جمال الفا، هاد الدري هذا، ما نقولوش دري، هذا الراجل بدا يعني عادي، كان كيبيع ويشري، داير فراش داير كذا، étape par étape الحمد لله توصل. وسمعت واحد الفيديو ديالو قديم، يعني لدرجة انه بحال ما انا وقعت ليا ولحد الان كتوقع ليا، ملي كيبدا يسجل وكذا كيسمع انتقادات من اقرب الناس ليه، يعني واحد اخر بلاصتو غادي يكون طاح ما غيكملش. وخصك تعرف اخويا جمال بان الله سبحانه وتعالى استجاب الدعاء ديالك، قلتي يا ربي ترزقني بشي خدمة اللي ما تبعدنيش على الصلاة، هادي محسوبة ليك، برافو عليك، والله سبحانه وتعالى استجب ليك. وصية ما تفرطش في الصلاة ديالك. تبارك الله عليك، محتوى زوين، طرولات كيعجبونا كذا. حبذا انك دير شي حاجة ديالك، شي حاجة تكون ديالك، هي بحال ديك النهار فاش درتي واحد الفيديو على قبل الاخوة اشقاء والجيران وكذا، وهذه top، جبدتي ليهم داك هاك بالكاس بالكاس، بالعصير بالعصير، جبدتي ليهم top، يعني تبارك الله عليك، برافو. نشوفو دابا سي فيصل فلوغ. مزاكي لاباس داك تنا الوقت صحك لاباس، وحنا كندقبشو شويه في الحارة ما عارفينش ليها. المهم انت سافرتي بينا كي بحال طه ايسو، mais انت يعني التخصص ديالك ودرتينا، انت في الهند، انت في ال Japon، انت في مالك اخويا؟ اما تبارك الله عليك، فيديوهات نقيين، كتفرج انت ومولين الدار، ما كاين لا شي حاجة خايبة لا شي حاجة كتخدش الحياة. عجبني ذاك الديكور وداك الفيديو، لا عجبني مني كنتلاقى بك طه ايسو، يعني سبحان الله طه كيختار هو المقيلات، تبارك الله عليه. يعني كتشوف جوج ديال اليوتيوبر مغاربة واصلين niveau زوين، تلاقيتو درتو واحد الحلقة حلوة حلوة بزاف، عجباتني بزاف وعجبات la plupart، يعني كاع الناس اللي تفرجوا بها عجباتهم، ما فعلينا ولا حتى. تبارك الله عليكم، يعني سي فيصل مسيرة موفقة، تبارك الله عليك، حققتي نجاح كبير. والفيديو اللي درتي بان ما بغيتيش تنضم لل maçon، هنا غندير لك جوج ديال les likes، جوج شابو وجوج تحيات وما لا نهاية من الشكر والتقدير، لأن تعرضات عليك أموال، تعرضات عليك بزاف ديال المسائل ورفضتي في سبيل أنك تكون مسلم تكمل الإسلام ديالك، فبرافو عليك. هنا كيبان بأن الإنسان ما كيتبعش المادة أو لا، لا كيتبع المبادئ، point final. كملوا من عندكم. ندوزو دابا يونس مسرار، يقولوا لي الدحيح، ما عرفتش الدحيح واش سميتو ولا كنيتو ولا، المهم دحيح. انت اخويا دائما اطلق سخون. يعني عرفنا شي حوايج في المغرب ما كناش عارفينهم، وريتيهم لينا. ما عرفتش داكشي واش نيت بصح، لانه كاع كنت درت انا واحد الحلقة فيها هاد المسائل هادي على سيدنا الله ينصرو، ولكن قلت بانه واخا نبغيو نعرفو راه ما غنعرفوش 100%. الفيديوهات ديالك واعرين واعرين واعرين، طريقة يعني ما شاء الله كيفاش كتهضر والطلاقة ديالك في الكلام وكذا، تبارك الله عليك. محتوى هائل زوين مخير، برافو عليك، واصل ولا تماطل. ندوزو دابا أخيب وأكفس وأعيا محتوى هو خوات تيفي. ما عرفتش انا الخينا هذا، ما عرفتش والو، لا خروج لا دروج لا بيبان لا شراجم. مالك اخو؟ وصراحة يعني بغيت نطور شوية من المسائل ديالي، ولكن بحكم ان عندي واحد ال maladie، المشيان ما كنقدرش نتمشى بزاف، والامكانيات يعني عندي portable هو باش كنسجل. يلا دبرنا على هاد الميكرو، ما عرفتش واش غيخدم مزيان ولا لا، حيت ال carte son ما عنديش. المهم انا الحمد لله ما غاديش نيأس ان شاء الله، غادي نبقى متواصل، غنبقى يعني نقلب نفكر افكار عامة. هو عندي واحد chaîne اخرى سميتها بن عيسى عبد الهادي، كنكتب وكنلحن الامداح، ماشي شي حاجة اخرى، كنكتب وكنلحن، وكذلك عندي الاداء كندير هادشي. علاش؟ بحكم اني كنت هي في البداية كنت كنخرج مع groupe، مع يعني جروبات والقيج، بصالح العبارة بين قوسين. الوالد ديالي الله يرحمو في هاد النهار، يا ربي ترحمو، قال لي الا بقيتي تخرج مع les groupes انا ساخط عليك، اعوذ بالله. الحاجة ما بغيتش غير هاد الموهبة، قال لي دير امداح. كذلك دخلت الامداح، كانوا شي اخوان ديالنا اصدقاء ديالي، يعني كبرنا مع بعضياتنا تقريبا لحد الان باقيين صحاب، يعني من ربما الابتدائي الاول، عرفتي شحال راه سنين وعوام. درنا واحد الفريقه، بدينا بقينا غادي مستمرين شوية مع الكبار والناس، يعني كلها تزوج كلها خدم كلها كذا، تفرقنا، عزلت بوحدي. جيت انا لمدينة اخرى، ما بقيتش في كازا، جيت تحولت مدينة اخرى خدمت فيها. على عين درت واحد البيت هنايا في الدار عندي، جمعتو قاديت فيه مسائل، درت les baffles، درت مسائل، خاصني carte son ان شاء الله ناخدها. وليت كنكتب وكنلحن امداح ديالي، فاللي بغى يعني يشوف داكشي اللي كنكتب واللي كنلحن فما عليه الا اولا راه كاين شي حاجة في هاد la chaîne هادي ديال الخوات تي في، كاينه فيها شي حاجة ديال يا نبي كنت كتبتها ولحنت، اول وحده غنكتبها وغنلحنها. شحال ملي كنت كنقرا ربما في الشهادة او انا باقي صغير ديك الساعة، وكانت عندي هاد الموهبة الحمد لله. مع مرور الوقت صقلات والحمد لله وليت كنكتب كلمات زوينين. ماشي انا اللي كنشهد على راسي وكذا، يعني عرضتهم على اساتذة في الكونسيرفاتوار، المعهد الموسيقي، وعرضتهم على الناس، قال لي ما شاء الله كتمشي للسهل الممتنع، كتبان لك بانها بسيطة، وانا ملي كتبغي تطبقها كتلقاها بان شوية قاصحة. ما عليناش، اللي غادي بغي نقول لكم هو نتعاونوا مع بعضياتنا. ما تنساوش انا دابا شحال من فيديو لحت، ربما نفس الناس اللي كيديروا les commentaires هما باقيين هما. واش الناس اخرين ملي كيشوفوا كيخافوا المداد اللي يسالي لهم ال clavier؟ واش ما عرفتش، ما غتخسر والو، قول الله يمسخك، يعني غير هذيك المجاملة. ما فيها باس دير واحد like، ما فيها باس، ما نقولش لك partager ولا non. انا عندي يقين في الله عز وجل بان غادي توصل واحد الوقيته وغادي نكونوا في واحد القمه ان شاء الله الا كتب الله. علاش؟ لان الحمد لله ما كنديروش شي حاجة خايبه، ما كنخسروش الهضره، ما كانش. واليوتيوبر الاخرين الا نسيتهم سمحوا لي، mais انا علاش؟ لان هاد الناس اللي ذكرت النوبة الاولى مالي يعني انسجمت معاهم، كنلقى راحتي معاهم. ربما مع مرور الوقت الا لقيت شي يوتيوبر مزيان وكذا غادي نتبعو ان شاء الله. اخوان، السلام عليكم.